السلام عليكم. اليوم نعود الى المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله، نروحو نضربو دورة. كنت عاقب طريق من هنايا، جاتني طريق، نروحو نشوفو اذا المدينة تاع سيدي عبد الله ونشوف هل من جديد. ممكن يكون فيه 3 4 5 فيديوهات. اذا تابعونا في هذه الرحلة في المدينة الجديدة تاع سيدي عبد الله. نترككم تتابعون اذا هذا الفيديو، والسلام عليكم. هنا رانا في البولفار تاع المدينة الجديدة، وفي احياء كثيرة من جهة منا من جهة منا في كل الاتجاهات. وهنا سندخل الوسط نتاع المدينة نتاع سيدي عبد الله.